النجاحات ما تحتاجيش تخمام، التاج توالمك بالتمام، كل ما تحتاجيها حاضرة، تسهل لك الخدمة في كل مرة. مولات التاج عمرها ما تحتاج. ندير لها النعناع ah bon والمعدنوس والبيض مغلي ولا مقلي؟ الو ماما. صح خالتي. ايه ما تقلقيش، خلص لها كريدي. ايه دوك نسلكها. oui ماما واش قلتي لي؟ هذاك كزبر. للاستفادة من خدمة سلكني plan net لموبيليس، شكل étoile 665 dièse وسلك حبابك. موبيليس، معا نصنع المستقبل. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. يا طفلة سقسيتي على اختك هي بطات، عيطي لها. باش تريبوندي عليا راك حتهبلني. اي في restaurant مع بلال ودير في les stories، restaurant chinois زعما. يا ما حنتي على الطفلة وش حد. اسمعي عمك وخرج من salle de bain كان يدوش، كش ما كاين couvri اختك، ها نروح نرقد عييت. ايه راك مبيش دوشت، راك خارج وين؟ ريبوندات لك اختك؟ لا لا تكون sûre مازالها دير في ال shooting تاعها والخدمة تاعها sûre. اسمعي ريحي ما تبلعطي فيا، هم يبيعوا فيها les stories تاعها. هاي مع بلال ياك. خويا واش بك راك جايبها مول الطفلة؟ واش كاين؟ شكون راه يحرش فيك عليها؟ واش حورية خافت على وليدها المعوج هذاك؟ انا بنتي ما تخزرش فيها دوك على من ترضى انا والبزينها. ها واش بك بشوية على الطفلة ياو. عمتي واش هاد الهضرة؟ واش كي تهضري؟ بالعين انتيا يا الشياته، كل ما تسمعي على حورية دور حالك. واش راهي توصلك انت وعمك؟ هو انا نوض نغسل المواعن، كنقعد هنا معاكم ندبرس شي affaire. اسمعي انت لو كنت قاعدة تكوفري هكا على الطفلة حتديها لهلاك. وهاد البنات راهم امانه في رقبتي، وعلى جالهم على بالي ni بيك ni بحوريه ni بولادها. اخي داندو يا اخي، انت جيك تزوجي وداروا الدراري وانت قعدت لي في الدار كي لاس باستوس تبع في حورية قديمك. اسمع، كبير عليك، تحطها في الكوكوطه ما تطيبش. قاعد تلتف بنت خوك، ما تدخلش كاع روحك في بنت خوك، ça va؟ انا اللي ربيتها وانا اللي كبرتها ونعرف واش ربيت. قاعد تبع لي في حورية، هيا طبق تشوف هيا. يا اخي جايح يا اخي، هيا طبق مكحوس وجهك يا لطيف يجيب غير النحس والكحس. جاتك غير على بنت خوك نوال، واحد ما ينسى انا لا على ربيتها، واحد ما رباها. اسمعي ما تنساش بلي انا بدلت l'appareil وانا نسمع فيك مليح واش راكي تهضري. عم بالي سقيفة طويلة، اسمح لي. انا ما رحت، تصبحي بخير. يا خلاص وش بيك مازالك زعفان يا اخي؟ فهمتك وقلت لك بلي ما كان والو، affaire خدمة هذا ما كان، ولو كان عيني نخبي عليك ما نحكيلكش. بصح انت على بالك بلي سيد ما نحملوش، وعلى بالك بلي سيد خلايطي كبير، دراهمو كاع حرام. انت درتي رايك. صبحي بخير. خلاص على بالي بلي جوزت نهار كحال وماكش تضوي، وانا من الصباح وانا نساعد فيك. خلاص دوك تضحك شوية، هيا تصبح بخير. تصبحي بخير. واش يا لالا؟ ها هذا وين؟ واش انت ما عندكش الحكاية ولا كيفاش؟ اسمعي هاد الخرجه تاع نص الليل هادو ما غير نسايهم، ولا عمتك حلت لك العين عمك مازالو حي. واش راك حابة ترخصيني ولا كيفاش؟ حمزة ما ترخصك ما والو، كانت معايا. ومن بعد كي كانت معاك شكون انت؟ خالها، عمها، راجلها. اسمع، بكري كنت جارها، دوكا راك براني. ماشي حق عليك تتوسوس لبلال، راه وليد حومه. لا سكتي سكتي. حمزة اسمح لي انا الغلط. تصبحوا بخير. بلال استنى، يعطيك الصحة كي وقفت معايا اليوم مع السيد باش نسيني ال contrat، لي normalement انت تكون معايا ماشي البراني كيما راك تقول. امشي امشي طلع. حمزة بلا عقل عليها، ماشي هكذا. تحلفي فمك انت، ماشي هكا حمزة بلا عقل. لو كان جات فيك كرام رجله ما تجيبهاش دوكا على 12 تاع الليل دارها. حمزة ما تزيدش تعاود هادي تاع كرام رجله، كاين قدر كبير بيني وبينك. ايه؟ مانيش حابو يروح، وما نسيتش واش كنت دير les affaires مع يما. خليني ساكت يرحم بابا. اسمع، تحكيش على يماك، انا يماك دايرها كي اختي، وباباك عبد الحق الله يرحمه هو اللي موصيني عليكم. كم يجي شوية. شوف شوف، غير سقم روحك وجيب داركم، جيب يماك، اللهم بارك، sinon غير شت قدرك. سمعتني؟ فهمتني مليح؟ وهادو بنات خويا وانا نعرف كيش نربيهم، تربح. اللي تشوفي المفتاح هذا يا نرميه في البحر يا شوفي وين تدفنيه في الجنان عندك، هكذا باش malgré ما نلقاوهش نقدر نطردك الصندوق. D'accord. قول لي وال pièce الثالثة كيفاش راك تريكوبيريها؟ هادشي ما يهمكش يا اخي. ال pièce اللي كانت عندك وال pièce اللي كانت عندي جمعناهم وحطيناهم في صندوق واحد. ها؟ دارت الدنيا ودرت فيا confiance وتجيب لي شيك تخبيه عندي. ماشي كيف كيف، انت ما يشكوش فيك. La cave اخي قلتي لي واحد ما يدخلها، العساس وما عندوش مفتاح. روح مني، ما كان حتى واحد يدخل تم. هاي الهضرة، هكذا نهار تلحق la date تاع البابور نقصروا عليها. انا نروح. ما تقعدش تعشى. خطرة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. رزيقة نوال، وش بك؟ غير نقولك بابا الملح وتشكراو منفخ، عينيك محمورة، وش صرالك؟ بيت نوح على ظهري المسود يطيحني مع عباد كيما نتوما. عندك الحق، هذا اللي قال لك ربي الخايبة للسايبة. يماكم رماتكم لحمة حمرة في القماطة. أنا اللي ربيت وانا اللي كبرت وانا اللي سهرت وانا اللي بعت السوايغ، درت لكم الدار درت لكم التاويل. عندك الحق تهضري هكذا، انت خلاص هبلتي. ما عنديش الوقت معاك. انا حال خالتك حورية اليوم عندها الوعده تاع وليدها، تنوضي تبقي ديك الخزانة، عاوني اختك رزيقه خرج قلبها، ناكم انت اللي ديري في الزرقون. ما نقدرش parce que راني خارجه، وديري مليح في بالك بلي اليوم راني حنبدا الخدمة. صباح الخير عليك. صباح الخير. شي تغنجق هاد الطفلة هادية؟ راني رايحة نخدم مع علام. اسمعي انت وليتي ما تسمعيش الهضرة وراسك ولا خشين. شوفي نهضر معاك، هاد الخرجه تاع نص الليل هادو ما غير نسايهم، وهاد الخدمة مع علام هادي غير نساها ياك. خدك من هاد الطفلة هبلت هي. هيا روحي روحي انتيا. يا وخت حطيت حيل الروح. نجي. ايه الطعمه اللي درتها حكمت خو. اللي حب حصلني دا الكورة، حب يشنتيني مع الدولة باش يسيزيوني ومع جماعة ميلانو يحكم الريح. المفيد ما تنساش لاقيني وين تفهمنا. لا لا l'appartement. هيا تهلا. جيتي في وقتك، راني خارجه. يا العزيزة سمحي لي سمحي لي، جيت نجري. شوفي رميت الباليطه وجيت نجري. يا اخي مازال عندنا الوقت، الوعده في النهار ولا في الليل؟ ما تخميش حتى العشية كامل. اسمعي راني قلت نساء نقاو لك الخضرة يا اخي، وقلت لهم يعاونوك كي دوزيني اللحم. لا لا عزيزتي ما تدبريش عليا، ما نحب حتى واحد يدخل معايا الخيامه. يا كان نحب ندوزن وحدي الله الله، وندير دوك العقيقرات ونخلي الماكلة تتجمر، ودوك طرف اللحم نبقطهم في داك الخيط هذا مور هذا كي نستفهم شاهو. يا كان نهضر مع ماكلتي. ياه كيما ناس زمان. إيه تباخات زمان كانوا يقولوا لها ملحي سكرك وما يعسلك واللي داقك وما شكرك نجي لك ونهرسك. شوفي اليوم ضيافك ياكلوا صباعتين يديهم ور داك الطعام. وانا وعلاش قلت غير صالحه اللي توقف لي على الوعده. يسلمك هاكي شابه خموس علي. روحي ما عنديش عز من رؤوف نفرح له. روحي ما تخافيش. شبيك حمزة؟ راك مقلق؟ واش كاين؟ اسمع ولا على السلعة خلاص. راني شفت واحد من رجال ميلانو هذوك الفحوله، دوك نتلاقاو معاه ان شاء الله. خلاص هذا هو مقلقك. اليوم قلقني وليدك رؤوف. واش بيه تانيت؟ هاو زاد سقسانا على راس مالك منين جبتيه. وهذا ما يكون غير علام هو اللي قال على حكاية ال bracelet هكذا باش يخلطها بيناتكم. يا ربي الهم هذا واش يحوس من عندنا. المهم غير سيبي كاش حكاية سكتي بيها رؤوف دوكا، هذاك هو الصح. خلاص خلاص هاي نروحو نشوفو السيد ومع تسهل الحال. هاي تمشي. وراكي؟ bref مشغولة ماشي مشغولة. وقتاش تلاقيني بهذاك وليد حومتك؟ شوفي دار معنا geste تاع les hommes راني حابة نرجعهولو c'est tout point à la ligne. شكون هذا اللي كي تهضر عليه في التليفون؟ Je te rappelle. ما راناش نبانو. شكون خلاك؟ منين دخلت ووقتاش جيت؟ دخلت من الباب منين حبيتيني ندخل وصافي. واحد القسمة نسمع واش ما كنت حاب نسمع مع صباح ربي. Bref انا راني مشغولة toute la journée و même maman ماهيش هنا donc je me casse. واهي. انا اللي جابني ال message تاعك. كش وحده تبعت message كيما هذا ال fiancé تاعها؟ كش واحد يعاود الهضرة تاع la fiancée تاعو ليماه، parce que là انت عاودت الهضرة ل ta mère، ta mère عاودت ل ma mère، et on est là. ايناس، les derniers temps كي تغلطي معايا بزاف ومازال ما répondيتي لي شكون هذا اللي كنتي تهضري عليه في التليفون. واحد من les followers تاعي، وانت tu te mêles pas trop في انستغرام et tout، donc sincèrement واش دخلك؟ عباك بلي نغير عليك بزاف. Bon، عندي لك surprise. واش من surprise؟ عباك بلي تحبي les surprises تاعي. Ça dépend. هاي تجي معايا نوريك la surprise، موراها نوصلك وين راكي حاب. J'ai pas le temps. راح تندمي. شكرا. OK. اسمع رؤوف، بالك يماك تسمع بلي انا اللي قلت لك تحاوزني. ما تخافيش، اسمع واش حكيتي لي كاع بسبتها. لا هذا وين فهمتي يما ما تحبوش. Même اذا كاين من هذيك l'histoire تاع ال bracelet، يما كان برت وخدمت دراما وشوف واش دارت. انا كاين عفسه ما دخلتليش راسي، كيفاش عمك حمزة قدر يعاون يما في هاد الشيء كاع؟ sûr فيها عباد واحد اخرين. سمعتهم plusieurs fois يهضروا على واحد اسمه ميلانو، كل ما يكون كاين problème تاع ال crédit bancaire ولا السلعة ناقصه تاع ال conteneur ولا ما دخلتش يعيطوا له غير اللي هو يفراها. ميلانو هذا ال sûr كان يخدم مع بابا الله يرحمه وكان يحن عليه. شفتيه انتي كاش خطره جله؟ لا لا jamais شفتو، jamais جا l'usine. زاد تخلطت الحالة كاع. علمنا عرفاه، قالك اللي تعرفه خير من اللي تسمع به. المهم انت وشك مع ولد دار، تجي تخدم معانا ولا t'investi وحدك؟ هاد الساعة ما بان والو حتى نجبد راس الخيط. يرحم بابك وعلاش قاعد t'insister باش نجي؟ عباك بلي خليت deux clients اللي كانوا حيشريو في la promotion تاع ولاد فايت. Je comprends pas. خليك من ال clients، ريحي. هاي لك الحنونه ديالي في الحفظ والصون. تتقعد بيا علام ياك؟ ياك قلت plusieurs fois entre les pièces، entre les clients، deux mondes différents. انا نسحق le maximum تاع les clients باش نقدر ندير la construction. باش تمشي la construction تمشي les clients تمشي للخانه، باش هادي راح تحنا شحال من طريقه. وهادي دوكا تقعد معنا ولا la méthode classique؟ ولا لا، هادي عزيزه عزيزه بزاف، تضرب دورات حويسه وتعاود تولي نزوجوها. تروحي معاها؟ باينة نروح معاها، بصح à condition انا لازم نولي بلا بيها ما كان لها. ايه دوكا هذه الحنونه شحال قيمتها؟ هذه ضربت 4 قرون تحت الارض باش لحقت لهنا، القيمة تاعها هاي ليك. اوه عباك بلي هادي واش رانا نديرو كاع تسواه. تعجبيني كي تفهمي. هادي عليك وين تلقاها؟ راك تعاود تطلع تلقاها في واحدة أخرى. صباح الخير عليكم. واش انت دايرين انت لهنا اليوم ما نخدموش؟ انت واش راك داير هنا؟ جيت توري لي واش دارت يما. جيت نكمل خدمتي تاع البارح mais دوك نروح نكملها في البيرو. اسمع، شوف تخربش لها الطفلة في راسها نتاع. من حقي، خطاش كي انت كي يما كي بيلا، واحد فيكم ما حب يفهمني واش كاين. تقعد تمرض في روحك هكا وتوسوس في روحك على هضره ما تكزيستيش كاع. وحكاية ميلان وال bracelet ما كاش منها، وتقول لي ما كان حتى واحد في ظهرك. شكون ميلانو هذا؟ jamais سمعت به انا. يا حمزة راك مع واحد مجوز عوام حبس، ما تكوفنيش. اسمع رؤوف، انا عندي rendez-vous مع ال DG وال comptable ما يستناو فيها في la banque، عندي les papiers ومن بعد نحكيو في هذا الامر. ما تهربش، لو كان ماشي انت ما تلحقش الواد اللي راهي فيه. هضر sinon دوك نحرق جدي مات هاد l'usine كاع. رؤوف وليت ترفد يدك عليا؟ ويلا لحقت العظم وجهك نفسدهولك. واش كاين؟ ما كان والو. رؤوف عباك بلي عمي يحبك، ما تهضرش معاه هكا. ما تقلقيش روحك، هاي تبقى على خير. انت الخطرة الاخرى اللي زيدي تخلي الباب حلول موراك. واش رؤوف؟ خطيني يرحم بابك. لا حول ولا قوة إلا بالله، شغل شاف الشيطان. حمزة مزيان قيتك. نعم. أنا حاب نحكي معك على واش صار البارح مع نوال. بدك تحكي لي على نوال؟ اسمع غير عرفني انت تاني كا. déjà انت نسحقك نهضر معاك على درهم سلعة. واش حمزة واش؟ راك تشوف واقع انت هو الصح في هاد l'atelier ياك. شوف دير في بالك ماشي كيلبس مليح. brushing تقول هذا عاقل. حتى انا تربيت في باب الواد وتربيت في الميزيرية. شوف في روحك كبرت وطوال لسانك، مازالك صغير ريح tranquille. يجي احمد ربي لك تسترزق معانا في هاد l'atelier. اما لاش تشوف؟ شد روح جري للبنكة، هم غلقوا ال deuxième compte commercial. comptable يستنى فيك لتما. دير مزية بالك بوك زيد تحط رجلك في هاد l'atelier. طونوبيل علام، ها تمسخر بيا تعطي لها طونوبيل ما بيش انايا. Offre-lui un voyage, une montre, un portable، صباط مات de marque، ماشي طونوبيل دراري. هذيك دراري انت اللي جاب لي ربي تبيريميتي oui، هذيك تبيعك وتشريك، تدخل 30 40 مليون في story تاع 24 ساعة، تهضري لي على sac صباط téléphone de marque، انت اللي تبيريميتي oui. مرحبا. Bonjour عليكم. Bonjour. Alors راني واجدة نسمع كلش بال détail. OK. طونوبيل voiture service يا اخي، الا ما شتي الخدمة نديرها لك على اسمك. علام راني بديت نتوسوس لهاد الخدمة. واش من خدمة يمدوا طونوبيل تاع 200 مليون ولا ماشي كثر؟ Premièrement ما مديتها لكش، deuxièmement ال business اللي راح يكون بيناتنا ماشي سهل ولازم لك طونوبيل، و troisièmement ما رايش على اسمك. شوف علام خليني نفهمك واحد العفسة. انا الخدمة ديالي ندير لك les pubs ونضمن لك مشتريه، حاجة واحدة اخرى ماشي spécialité ديالي. انا هذا واش نسحق، la pub والمشتريه وال réseau اللي عندك نخدمو به و les faux comptes ديالك نديرو بهم عفسه. بصح انا ما عنديش les faux. عندك على بالي بلي عندك، وخدمه تكريهم لي وتخلصي. عندك permis؟ Non ما عنديش. دوك اللي ندب براسها. روحي مع هاد رجليك، روحي. واش راه؟ واش علاد؟ واش كاين؟ ماهوش عاجبني هذاك حمزة كاع، دخل يما في les affaires تاع لوش وصرف لها كاع دراهمها، راني خايف عليه. عندك الحق كي تكره. كي كنت نقول لكم على واحد ما حب يامنني، انا نعرفه مليح يموت على الدراهم، يحب يبين الناس باللي مليح وتاقي هو خاربها partout. تا واش واحد يولي بو مليار بين ليلة ونهار كما جا السراق. لكل حال مامي ماك داخله فيها رؤوفه. ما تجبدليش يما رضا. تعرفش نجبد لك يماك خو، انا يماك نخاف عليها اكثر منك. سما عندها الحق رزيقه. واش دخل رزيقه؟ خممش بقلبك، خمم براسك. انت هذا وين خرجت من الحبس حط رجليك قلتها بخدمتك. واش راح نديرو لودو؟ ما دير والو، نحي خشونية الراس ودخل للدار. انا حمزة نعرفه مليح ملي كان صغير، لو كان تشوف واش كان يدير راسك يحبس. انا ندبر راسي مع رؤوف. اللي تاكل عليك راه. تكسرش راسك رؤوف. اش كاين؟ خوك بلال خليه يدعي، وقفلو في كتافو ويدور مع ناس ماشي ملاح، ياكلولو في دراهمو. انت خو الكبير، تقعد toujours خو الكبير. وين راه هذا السبع؟ ولا كي سمع بيا وصلت راح خبى راسو. راح وقال لك اليوم ما يباتش في الدار، يبات عند صحابو. هذا واش يخصني، يروح يتلاقى لي مع ال clique تاعو تاع الحبس. الله يسترك، روحي جيبي لي كاس اتاي. صح بنتي. سبع رزيقه عندي هضره مهمة. مرحبا بك سبع. واش ما جا حكى لك حمزة؟ هضر لي على تربيتكم الزينة وانت وخوك، يعطيك الصحة. ولا نسيت نفكرك، يا ما تشدا كي كنت صغير ما لقيناه غير هو وما شفت فيه غير الخير. على بالك اللي سمعت تهضري هكا يقول حمزة ويخدم في هاد l'atelier باطل. Déjà ما جيتكش على الدبزه اللي صارت بيني وبيني. على من جيت؟ جيتك على ال problème تاع البنك. واش دير روحك غدوه نطلعو انا وياك وال comptable عند DG باش نريقليو كاع حكاية الكريدي هادي. المشاكل تاع la banque حمزة هو اللي كان يريقليهم. هيا يا سبع قل لي وريني كتافك واش تقدر دير. يما على بالك والله ماني حاب نزعفك، غير شوفي يحل هذا حمزة ويكمل هكا في هاد l'atelier نروح معاه بعيد. بلال انا اللي مانيش حابة نتنرفا، نروح نشوف البنات واش راهم يديروا وانت عيط لخوك قول له العشية عندي هضره معاكم وما تطولوش. Ça va. Ça va؟ الحمد لله. عدال زين خويا وحشناك يا خويا. او واش هاد طولت على الخطر على بالك؟ انت ثاني ماكش تبان خويا. انا مانيش نبان على بالك. واش عجوز الله يرحمها. الله يرحمها. الله يسمع سمعت لي الحوم. اما راك راك انا نديرو فيها partie يا خويا. جيت على رجالها انا شبيك. رجالها شحال الخطر نغلبك على بالك. نشوفوها راهي كالعادة. كالعادة. ها يا خويا. ها يا خويا. الفردة تاع البياسه اللي تحبط للصحراء وتخرج من البلاد. انت ماكش ناوي تخرج من البلاد. يا عادل يا خو تخرج بلا هضره بالكلمة برك وما لا تلحقوا الكلام يطيح في اليد. ديرها فرات. شوف برك انت راك معول تبني راني هنا طريق في البحر نشريوها. الحداده الرجال مازال كاينين ما تبدلوش. هذا بروفيت لي بلي واعر يا صاحبي. ما عطيت لك في الدراسة جونا ما عطيت لي في الدم. كل واحد ولا رانا في وقت واعر يا شكون ياكل الاخر. صح. نلعب مالا نبيتو هكذا نظرة الحق لأوروبا كل ماني. OK الله يربح. اش كاين؟ قال لي وليدك بليك حابة تهضر معانا. عيب، حرام عليكم واش درتو في حمزة. هو مسكين في الموت تاع باباك هو اللي وقف معايا، يكتر خيره، ولا واشي هو ديوبا كانوا ياكلوني. من حقي نعرف واش كنتي تخدمي مع داك السيد. انتي حورية الزواليه، واش لحقك الميلانو؟ السيد يهضروا عليه يخلط عفايس عيانين. معليش من حقك، بصح كنت تجي تهضر مع يماك، انا هي يماك يا خي. ما تروحش تامن هذاك الكلب تاع علام. حبسي حبسي، ما تكذبش. حبسي، ما هضرت مع علام، ما سمعت من عند علام، سمعت من جهة واحدة اخرى. صح صح، حمزة هو اللي عرفني على ميلانو وداني ليه ويكتر خيره، على خاطرش هو اللي سلف لي الدراهم، بصح كنت نرجع له الفايدة تاعو. نديروها راني امنتك، هادو ملاير كي تسلفي منها ترديهم. السيد كان يخلط في الكيف والبيض. وانا واش عرفني؟ تما نفس الحكاية، خدمتي بشوية صرف مع ملاير حرام. اسمع، ما تنساش راك تهضر مع يماك، فهمت؟ واش راك تحوس من عندي؟ قول لي واش راك تحوس؟ حبي تروح تخدم مع الفاميه تاع ال cordonnier، روح تخدم معاهم، روح تخدم مع العلام هذاك المافيا. علام، مازلنا في علام، لو كان عيني في علام ماشي صعيب عليه. عاود رجع، مازال ما كملت الهضرة معاك. رؤوف رجع، روح لهنا رؤوف. هاي هاي، قولي لي رحتي شتي la promotion عجباتك؟ عجبتني، بصح imaginez شكون مولاها. شكون؟ علام. ايه سمعت بلي هو يخلط في l'immobilier. اسمعي ليا، est-ce que تلاقى مع امين وهضر معاه؟ كي وصلنا ما صبناش شنو، علاش بصح؟ شوفي قولي لامين رد بالو يشري من عنده، هذاك راهو خداع وماشي صافي. هذيك ال bâtiment ماشي موحه اللي ضربها الريح طيح. شوفي ما انا عجبتني la résidence، ما خصها والو، لوكس وكلش. déjà كي تقولي لي شوفي قولي لامين ما يشريش et tout، c'est moi qui décide ماشي امين. عجبتني انا تما ندوها تما، ما عجبتنيش تما ما نسكنوش تما. et pour le moment راهي عجبتني. انا كي نهضر معاك يا اخي ما تاخديش رايي، ها؟ بصح كي تفر فيك دوري ليا، انا راني قلت لك وانت دبري راسك. صح ماما ميرسي. ودوك ما تروحيش تقراي، ما تحطيش هذاك من يدك، ضيعي حياتك على جال هدايا الانستغرام. هدايا هادوك les instagrameuses كي ينحيو الانترنت يعودوا يطلبوا ما يصيبوش واش ياكلوا. ما انت عندك واش يوكلك انت ولادك ولاد ولادك، ما على باليش علاش راكي تضيعي في حياتك وتوري في وجهك هكذا. ها حشمي على عرضك. صح ماما c'est bon، j'ai un truc à faire s'il te plaît. Pardon، سمحي لي كي طالعه على القمر. واش يما جاتك مليح الوحدة؟ هضري معايا وش بيك؟ انا جبت لك خبر يفرحك. علاش ما تجيش مقبل مع خوك باش نهضروا على ال problème تاع حمزة؟ Justement باش ما يزيدش يحل فمو هذاك كاع، راني décidé ت نهار الخميس تروحي معايا عند صالح باش نخطب نوال وما يزيدش يصيب لها سبايب. décidé ت رجعت راجل ياه يا اخي، هضرنا عليها وقلت لك انا هذيك ما يعجبونيش طبايعها. يما يهديك ربي، نوال بنت حومه وتعرفيها خير مني، وعلى بالك باللي من lycée وحنا كيف كيف، علاش راكي تخشني فيها راسك؟ شوف بلال، بالكفارة وصيام العام يلي تدور مع الصيد، والله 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 ما تدخل عروسه لداري. عرفتها علام، في كل حكاية لازم تدخلي فيها علام. صالح حكات لي الحكاية يا اخي وقلت لك ما تعجبنيش. بصح فهميني، ما قلتلكش نتزوج بيها، نروح نخطبها ومع الوقت نربيها على يدي. صبتها حمامه تربي على يدك. شوف انا مانيش قابله، وروح شوف لها يما صاحبك تخطبها لك ودير واش حبيت. شو انت problème تاعك كاع ماشي في نوال، باقي واقع ال problème تاعك علام. ما حبيتيش تنحي لنا هاد البنادم من راسك. نزيد نقول لك حاجة، هذيك الطفلة ديالي دايها اليوم ولا غدو. بلال اسمعي، أنا حابة نحكي لك واحد العفسة، بصح بالك يسمع عمك. واش درتي نوال؟ واش من زبله جديدة هادي؟ ما زبله ما والو، affaire خدمة مع علام هذا ما كان. نوال شحال من خطره قلت لك الخدمة مع علام بزاف واعرة، قادرة تدخلك بزاف صوالح واعرين. واش وليتي لي عمك واقيل؟ كملي. علام مدلي عربون. Normal، كاع اللي خدمتي معاهم يمدولك عربون نوال. ماشي كيف كيف، هاد المرة حاجة كبيرة. كيفاش حاجة كبيرة؟ طونوبيل. واش درتي له انت خدمة باش يعطيلك عربون طونوبيل وانت مريضه؟ واش دخلتي معاه اما خدمة هديه؟ قلت لك بلي علام بزاف واعر، ما تفهميش انتيا. واش بديتي تفلسفي عليا؟ عباك ندمت كاع اللي جيت حكيت لك على بالك. هاي تصبحي بخير. حورية، عندي حاجة دي عوام أنا مخبيها في قلبي وما قدرتش نصارحك بها. حورية، انت راكي براسك والدراري كبروا، واش تقولي لو كان حورية، انت راكي براسك والدراري كبروا، واش تقولي لو كان.